مرحبا شباب، أنس هون. إن شاء الله كل شيء تمام. اليوم رح نعمل تمرين للجزء السفلي، واليوم عندنا جولتين، كل جولة بتتكون من 15 تمرين، كل تمرين مدته 35 ثانية بالجولة الأولى ومدته 25 ثانية بالجولة الثانية، وفي 12 ثانية راحة بين التمارين. كمعدات اليوم ما رح نحتاج ولا شيء، بس رح نحتاج وزن الجسم، فرح نستعمل وزن الجسم. تأكد إنه عندك مي، وإذا ما حميت تأكد إنك تحمي قبل ما تبلش، لأنه الحمام مش موجود بالفيديو. تقدر تحمي على كيفك، وبتقدر تحمي معي في تحت لينك بالديسكربشن، تضغط عليه ويطلع لك الإحماء، وراح نبلش مباشرة. راح أشرح كل تمرين بتمرينه، وفي عندي تايمر هون فما راح تحتاج ولا شيء. التمرين الأول اسمه سكواتس والدبل لانجز. بنعمل سكوات، بننزل هون للآخر لهون، بنتأكد وإحنا هون صدرنا لفوق وظهرنا مستقيم للآخر لتحت، وبنطلع لفوق وبنعمل لانجز هون ونرد نبدل هون. رح نعمل هذا التمرين لمدة 35 ثانية، بعدين نرتاح 15 ثانية، بعدين نروح على تمرين ثاني. إن شاء الله تكونوا مستعدين. رح نبلش خلال 5 ثواني. استعد. جو. سكوات، لانج، لانج. لما ننزل باللانجز نتأكد إنه إحنا ننزل لتحت للآخر، ونلمس تقريبا يا دوب رح نلمس الأرض، وبعدين نرد نطلع. تمام؟ 15 ثانية. استريح. التمرين اللي بعده اسمه سكوات راكس، يعني بننزل هون وبنطلع على اصابع رجلينا هون وعلى كاحلنا هون لورا. تمام؟ رح نعمل هون 35 ثانية، بعدين نرتاح برضه 15 ثانية وننتقل على تمرين غير. استعد. جو. هون على اصابع رجليك وعلى الكاحل ورا هون. تأكد انه صدرك يكون لفوق دائما وظهرك مستقيم بهاي الوضعية. إذا صعب عليك أو مش قادر تتوازن، خليك هون وبس، ما تطلع لا على أصابع رجلك ولا على الكاحل، خليك بس بالنص. 10 ثواني. خليك فوق. استريح. التمرين بعده جامبينج سكواتس والدبل لانج زي اللي عملناها أول إشي، بس مع النطة هون وهون. تمام؟ استعد. جو. هون وهون ونبدل. إذا صعب عليك بدون نطنطة. تمام؟ خمسطعش ثانية. خليك مكمل. استريح. التمرين اللي بعده لانجز عادية، يعني بننزل هون لانجز للآخر لتحت، نطلع فوق وبنبدل هون. تمام؟ استعد. جو. عفوا، لانجز. كنت بدي أعمل سكوات. التمرين اللي بعده سكوات. هلا بنعمل لانجز. للآخر لتحت زي ما حكيت، للآخر لفوق. 10 ثواني. خليك مكمل. استريح. التمرين اللي بعده اسمه سكوات. سكوات عادية، بننزل هون للآخر لتحت لفوق للآخر. تمام؟ استعد. زي ما حكيت خلي ظهرك مستقيم وصدرك لفوق. استعد. 3 2 1 جو. للآخر لتحت للآخر لفوق. اثناشر ثانية. خليك مكمل. تمرين اليوم مش صعب كتير، يعني متوسط.
استريح. التمرين اللي بعده سايد ريزز تو ليج ريزز، عفوا سايد لانجز تو ليج ريزز، يعني هون نطلع فوق هون. تمام؟ مستعد؟ جو. هون فوق سايد. كلياته على نفس السايد، ما راح نبدل الجهات، يعني راح نضل نعمل هون لانه راح نبدل جهات بعدين. 15 ثانية. خليك نكمل. استريح. التمرين اللي بعده جامبينج سكوات وذ دبل لانجز زي اللي عملناها قبل شوي. هون جامبينج سكوات لانجز. استعد. إذا صعب عليك بدون نط، جو. بلش. يعني كل مرة بنزل فيها هون باللانجز تقريبا ركبتي بتلمس الأرض. متأكد إنك تنزل للآخر لتحت وتنط لفوق بعدين. حتى لو بدون نطنطة متأكد إنك تنزل للآخر لتحت. 5 ثواني. استريح. التمرين اللي بعده سايد لانجز تو ليج ريزز زي اللي عملناها قبل شوي، بس نبدل جهات. هون وفوق هون. استعد. جو. سايد لانج هون. بلشت تشوق. شوب شوي هون دور. هو بالعموم كانت اليوم شوب. استريح. التمرين اللي بعده لانجز وذ بوزز. هون نعمل 4 3 2 1. بنبدل هون على الجهة الثانية. استعد. جو. 4 3 2 1. نبدل. 3 2 1. ننزل للآخر. نعد 4 3 2 1. نطلع. طبعا ضغط مستقيم دائما. استريح. التمرين اللي بعده سكواتس وذ بوزز، يعني نفس اللي سكواتس العادية بس نعلق هون 3 2 1 ونطلع. تمام؟ استعد. جو. 4 3 2 1. خلي ظهرك مستقيم، صدرك لفوق. 4 3 2 1. 15 ثانية بس. خمس ثواني. خليك نكمل. استريح. التمرين اللي بعده سبليت سكواتس هوبس، يعني هون وهون ننزل تحت ونط. راح نعمل 35 ثانية. إذا صعب عليك بدون نط اعمل بوزز تحت ونط. استعد. جو. على نفس السايد كله طبعا لأنه رح نبدل بعدين. خليك نكمل. قربنا نخلص الجولة الأولى. ما توقف. هذا أصعب تمرين بعرف. 20 ثانية. 10. خليك مكمل. 9
استريح. التمرين اللي بعده سايد تو كيرسي لانجز اللي هو هون سايد لانج، هون كيرسي لانج. تمام؟ استعد، كله على نفس الجهة. جو سايد لانج كيرسي لانج. كيرسي لانج اللي بتفرق عن اللانج العادية انها بتيجي لجوا هون مش هون عادية. تمام؟ يعني كيرس هون سايد لانج وهون كيرسي لانج، كله على نفس الجهة. يعني إذا بتلاحظ اجري الشمال ما بتتحرك بالمرة، بس تجري اليمين بتروح وبترجع. 5 ثواني. استريح. التمرين اللي بعده نفس الشيء بس رح نبدل الجهات. سايد لانج تو كيرسي لانجز. هون سايد لانج، نطلع فوق كيرسي لانج. استعد. جو. خلي ظهرك مستقيم دائما. ما توقف، خلينا نكمل لأنه قربنا نخلص. عشر ثواني. استريح. التمرين اللي بعده سبليت سكوات هوبس كمان مرة، يعني بنبدل رجلينا. إذا عملنا جهة نعمل الجهة الثانية. أوه تمام. استعد. جو. إذا ما صعب عليك تقدر تعمل لانجز وبوزز عادية وما تنط. 20 ثانية. قربنا نخلص، خليك نكمل. 10 ثواني. استريح. التمرين الأخير بالجولة الأولى، بعدين عندنا جولة ثانية طبعا. سكوات هولد، ننزل هون ونستنى هون وبس. استعد. جو. خليك هون بس تأكد انه صدرك لفوق، ظهرك مستقيم. هاي آخر تمرين بالجولة الأولى، بعديها بنقدر نشرب مي نستريح شوي. بعدين في جولة ثانية طبعا بس أقصر راح تكون، يعني إن شاء الله تكون أسهل. هلا خليك نكمل، خليك فوق. 15 ثانية بس. 10. خليك فوق. استريح. يعني فخاد راحت. هيك نكون خلصنا الجولة الأولى وضايل علينا جولة. بس زي ما حكيت الجولة الثانية راح تكون قصيرة، راح تكون 25 ثانية بدل 35 ثانية. راح نشرب مي ونستريح دقيقة تقريبا، بعدين نبلش بالجولة الثانية. احنا عندنا جولتين بس. راح احط بدل 35 ثانية 25 ثانية هون زي ما حكيت لكم. والله شوب يعني شوي اليوم. الغرفة هون خصوصي شوب لأنه مسكرة، بس أنا متعود هيك، يعني بحب هيك. يمكن تحرق دهون أكتر، المهم أنا متعود. نشرب شوية مي. التمرين اللي بعده لساتنا بنستريح بس راح أشرح. سكواتس تو دبل لانجز. تمام؟ ده اللي عملناه بأول تمرين. ننزل هون سكوات عادية، نطلع فوق هون لانج وبنبدل هون بدون نط، بس عادية زي اللي عملناها بالأول. أول إشي إن شاء الله تكونوا جاهزين. رح نبلش خلال 5 ثواني. استعد. جو. سكوات لانج هون
وبدل. هاي قصيرة كتير، مدتها بس 25 ثانية، يعني ما راح تكون صعبة إن شاء الله. وبنستريح نفس الوقت، راح نستريح 15 ثانية. خمس ثواني، نستريح. التمرين اللي بعده سكوات روكس. ننزل هون، أعصابع رجلينا فوق لوراء كحلنا. استعد. جو. ننزل هون، أعصابع رجلينا لوراء كحلنا. إذا ما بتعرف تتوازن مش ضروري تعمل على أصابع رجليك تبع كحلك، خليك بالنص وخلاص. خليك مكمل لغاية ما نخلص. استريح. التمرين اللي بعده جامبينج سكواتس ودبل لانجز، يعني هون جامب وهون وهون. خيار أسهل بدون مطمطة. استعد. جو. هاي صعبة شوي بس كلها 25 ثانية، خليك مكمل. 10 ثواني. استريح. التمرين بعده لانجز عادية. هون لانج، نطلع فوق ونبدل لانج. استعد. جو. لانج هون فوق ونبدل. خمس ثواني. استريح. التمرين اللي بعده سكوات عادية، هون وهون. تمام. استعد. جو. سكوات لتحت للآخر ولفوق. انزل لتحت هون كل مرة. استريح. التمرين اللي بعده سايد لانجز وذ ليج ريزز، يعني هون بنعمل سايد لانج نطلع فوق ليج ريز. استعد. قربنا نخلص اليوم ان شاء الله، فخليك مكمل ما توقف. استعد. جو. مش ضايل اشي، يعني خلصنا اكثر من 75% من التمرين. خليك مكمل. استريح. التمرين اللي بعده جامبينج سكواتس والدبل لانجز، يعني هون نطلع هون ونبدل هون. إذا صعب عليك بدون نط. استعد. جو. هي هون وهون وبدل. خمسطعشر ثانية. استريح. التمرين اللي بعده سايد لانجز تو ليج ريزز زي اللي عملناها، بس رح نبدل جهات. هون اطلع فوق وهون. استعد. جو. ان شاء الله يكون التمرين عجبكم، يعني هو مش صعب كثير مش سهل كثير برضو. في عندي تمرين اصعب اذا بدك، وفي عندي تمرين اسهل كمان. هذا التمرين اللي بالنص، فاذا بدكم اصعب او اسهل دوروا عندي بالقناه، بكون منزله امبارح او بكره، يعني راح يكون يا فوق هذا يا تحته، سهل.
استريح. التمرين اللي بعده لانجز وذ بوزز. ننزل هون نعمل 4 3 2 1 ونطلع بنبدل. استعد. جو. 4 3 2 1 فوق وننزل. خليك مكمل، قربنا نخلص عن جد. بعد هاي ضايل 6 تمارين وخلص نكون خلصنا اليوم. استريح. سكوات with poses next. هون 1 ل 4 ونطلع فوق. استعد. and go. 1 2 3 4 فوق وننزل. 1 2 3 4 10 ثواني بس. خليك مكمل. استريح. التمرين اللي بعده سبليت سكوات هوبس، يعني بننزل هون فوق. تمام. استعد. اذا صعب عليك بدون مضغطة خليك عادي تحت. تمام. استعد. جو. هذا هو أصعب تمرين لليوم اللي قاعد بعمل فيه، فأعطيها 100% لأنه هو هذا التمرين الوحيد الصعب. 7 ثواني. استريح. التمرين اللي بعده سايد تو كيرتسي لانجز، يعني هون نعمل سايد لانج اطلع فوق كيرتسي لانج. تمام. استعد. جو. سايد لانج كيرتسي لانج. خلي ظهرك مستقيم. خليك مكمل. استريح. التمرين اللي بعده نفس الشيء بس رح نبدل جهات. سايد لانجز تو كيرتسي لانجز. هون هون فوق هون. استعد. جو. سايد لانج كيرتسي. ضايل لنا تمرينين بعد هاي بس لليوم نكون بخلص، فخليك مكمل واعطيها 100%. استريح. سبليت سكوات هوبس. التمرين اللي بعد هون ننزل هون وهون. تمام. استعد. زي ما حكيت بدون نط اذا بدك خيار اسهل. 3 2 1 جو. خليك مكمل. اعطيها 100%. قربنا نخلص. استريح. التمرين الأخير سكوات هولد. ننزل هون وبس نستنى هون 25 ثانية بعدين بنكون خلصنا لليوم. خليك مكمل. استعد. جو. ننزل هون ونستنى بس. خلي ظهرك مستقيم وصدرك لفوق. آخر 15 ثانية خليك فوق. خليك فوق. استريح. هيك بنكون خلصنا تمرين اليوم. إن شاء الله يكون عجبكم التمرين. قبل ما تروحوا إذا بدك تعمل تمارين الإطالة اعمل تمارين الإطالة لأنه مش موجودة معي هون. تقدر تعمل على كيفك.
اذا بتعرف تمرين الايطالي. اذا ما بتعرف، في تحت بالدسكربشن في لينك اضغط عليه مكتوب جنبه تمرين الايطالي، بيطلع لك تمرين الايطالي. كمان قبل ما تروحوا تاكد انك تعمل سبسكرايب يعني اشتراك عشان يوصلك كل فيديو جديد بنزله. واذا عجبك الفيديو اعمل لايك. وبس هيك، كنتوا مع جيت فيت وذ انس. خليك رياضي وسيبك من الدخان. بشوفكم المره الجايه.